من قبل لا اتزوج صدري هيك كبير، يلا لا يوفقك هذا اللي تزوجني، كان صدري كبير. شو هالقواد ابن القواد تزوجته، هو يلعب بين يوميا على فكرة، بس كل ما يلعب كل ما يروح عن يروح عن يروح عن. خلفت اثنين بنات انمسح صدري. عاد مرة اختي قاعدة دا يسولف وهاي، قلت لها اقول شو شي كبر صدري وما اعرف شنو، قالت لي معوده خليه يلعب بيه، خليه يلعب بيه كبره. قلت لها خاب دينا ليش هذا ايده مو بركة، هو يلعب انه يصغرن. فايد القواد مالي العار هذا ما كانت ايده بيها بركة، كانت ايده بيها نعل. وعلي هم مثل سويته بالمنصور 100,000 سويته ب25,000 بيت، والعباس كل شيء رخيص اصلا عنهم. والله طلعنا طيزي حوراء، طيزي يخبل. وين قاعدة ببغداد حبيبتي؟ والله انا منطقتي اصلا ما اقدر اذكرها باي لاف يعني. وجهك بينمش قلبي لو فلتة حبيبتي. اني شقرة، اني شقرة. شفتهن شفتهن لا فشن العار. اي والحمزه فشن خرب يوم وعيده، وعيده مال عيد مال يهود. وين قاعدة ببغداد؟ والله حبي منطقتي يعني ما اقدر اقولها. آية كافي لايكات لا بنا على رقعك ابد ابد. ايده ايوه يا ايده ما ايده ما كل بركة، كل نور اسلام ما بيه الكلب. ايه رضاعه خير. شوفي انا صدري لا نازل ولا صاعد ولا شيء، okay باقي هو واقف، بس شنو يا اختي صدري صغير يعني صغر صغر. خشم تجنن وانا مسويته، والعباس ما مسويته، سويت عملية خشم شوفوه فنصه، دا اسوي عملية مو تجميليا بحيث يشيلون الفنصه عوج خشمي ابن القحبه على الدكتور بسوريا. زوجك وين؟ زوجي الله مطلق خذي مطلقه. ايه ده مو خير، خرب متت خشمي يجنن. راح ابطل لعد ما اتزوج. لا احلى شي الزواج يا معوده. ليش تطلقتي؟ يعني كلب بن كلب. like بنات هسه اجي زعلت آية بالقندرة والله دا اسوي like بعد. شفتك من وين؟ شفتك وين؟ والعباس ما مسويه، والحمزه وصدر الامام علي وحزام الحمزة ابو حزامين ما مسويه.